صباح الخير حبايب قلبي، الساعة 6:10 صباحا. احنا ما نسوي حلقة الا مو 100%. يعني الف الف مبروك بالتحرير الفلوجة بالكامل. البارحة مستشفى الكبيرة، يعني الكبيرة مال الفلوجة، انتهى فيلمها. واليوم بالكامل ساعة 4:30 اجانا الاتصال من الابطال والاسود، والله يحفظهم وينصرهم، منصورين على الدواعش الاقزام. وبالنسبة من تكبير الاربيل علي حاتم سليمان عقالك وشواربك. بالنسبة لشواربك شبر مناغض وعقالك الجايف من خرب عقالك يا اللي يلبس عقال. وبالنسبة للقاوردي سكسوكة الزينتية شواربك انتي وردي لو شو اسمه وردي ما نفتهم بعد فهمينا. لا وردي مثل ما قال حميد الايز، قال وردي، قلت له لا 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 مو وردي، اسكت اسكت. فاي واحد عنده ملاعب العيد يدزن علي عم يشتكون على القناة مالتي، قناة الهجرة والمهجرين. انا ما تشكدوش بتكوتو كوشي بطارو سوتو حياتي بردو كورديكو. بعلي بن ابي طالب نسحلكم سحل. شرقاط مشوا بيا خالي الشرقاط، والموصل ان شاء الله عجوله بدون طلقات. اللي راح ينزمون الكواويد اللي ورطوكم راح يبقون ذولا للمنطقة اللي تورطوا، مو تورطوا المجرمين السعده والدواعش الاقزام. يعني كل شهر مصيركم علي بن ابي طالب. وشكرا حبايب قلبي.